Bonjour عليكم، شنحوالكم؟ اني مازلت نشرب في قهوتي و il fait tellement beau aujourd'hui، شميسة حسيلة مش normal، donc on va profiter اني وكوف باش نمشيو نعملو قهوة في الحومة خاطر les terrasses حلو. اتو نهزكم معايا تيتين. في بالكم فما فازة ساعات تلقاوها هكا في القلم لهنا، ديما ثبتوا فيها حلوها خاطر ديك براية. باش نوريكم comment ça ما عادش يطلع، ما عادش يتبرع، قال لي يزيني. حابين نوريكم فازة اني راهو معناها حبيت. خديت écran mist، face mist. اللي عجبني فيه هذايا انه كي تبدا عامله الميك اب نتاعك c'est pas toujours évident باش تعمل une deuxième couche بعد ساعتين، خاطر en fait l'écran لازمك تجدو chaque 2 heures. كي تبدا لبرا وانت déjà عامله الميك اب نتاعك وما تحبش تلبز بيديك حاسيل وكل شيء، تعمل بشت بشت بهذي et le tour est joué. Donc عجبتني الحقيقة الفازة، وزيد فيه SPF 50. Donc yeah bien sûr اني ديما نحضر قبل كوف نقعد نستنى فيه. شكون كيفي؟ قولوا لي كينكم كيفي بربي، اما اني ديما نحضر قبلو نمكيج نبرفن نلبس نصور فيديو يوتيوب وكوف مازال ما حضرش. سونسون عاملة جو باش تظهر في اليوتيوب هيدي بعد موافقتك في اليوتيوب. ليه؟ انستغرام يزي وصلنا اليوتيوب ترقينا اللي حد الانستغرام في بالك ما باش نرجع اليوتيوب. مبروك ميسالش.